جديد جديد تارارا، pain complet بالزرارع. شوف، علاش علاش؟ اسمع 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 اسمع. عندي 4 الكيسان ديال القمح، انا اختاريت ندير القمح، انت تقدر ديرهم بال force، انا بغيتهم 100% صحيين. 4 الكيسان ديال القمح، خميره حبوب تقريبا معلقه كبيرة او لا 2 معالق صغار، معلقه صغيرة ديال الملح. عندي شوية ديال سنيده، تقدر ديرها تقدر ما ديرهاش. وعندي تقريبا 2 كيسان ونص ديال الماء. هاد العجينة هادي راه ما غادي لها والو، غادي غير نخلط هاد les ingrédients مع بعضياتهم وغادي نخليها، ما غندير لها حتى شي حاجه، ما نجمعها ما والو. صافي، غير بان ليا العجين تجمع بحال هكايا، اش غندير دابا؟ نغطيه وغادي نخليه. من بعد العجينة ديالي ارتاحت كما كتشوفوا، ها هي شاكي مطلوقه وجاريه. دابا اش غادي؟ شوية ديال الزيت البلديه، يعني يقول واحد 2 معالق، ياك؟ وانا غنخدمها شوية ديال الزرارع من الوسط. هاك. نتوما لكم اختيار، تقدروا ديروهم غير من الفوق، تقدروا ما ديروهمش كاع حتى تخرجوها، حتى تبغيو تدخلوها للفران وعاد تخدموها. المهم انا غادي نخشي الزرارع دابا ديالي من هنا، نحاول عشان نجمعها واحد شوية كاع الزرارع. غندير لها عاوتاني، خليها ترتاح عاوتاني العجينة ديالنا. من بعد ما خليتها ترتاح مزيان، واش غندير دابا؟ غادي ندهن الطوست ديالي بشوية ديال الطحين ونحط العجينة ديالنا، voilà، grattoir. وديك الساعة نبداو نقسمو فيها على حساب حنا شحال بغينا. مثلا نقدروا نديرو مثلا واحد 90 غرام، 100 غرام ولا 150 غرام، على حسب نتوما الباكيطه شحال بغيتو فيها ولا ال pain شحال بغيتو فيه. بالنسبة للجمعة ديالو، هذه هي الجمعة الاوليه، كنشدو هكا كندخلوها في بعضياتهم، وهذه حتى هي في بعضياتها بحال هكا. ونخلو. بالنسبة للخبيزات، خبيزات كيف العادة، شدها دورها مع راساتك بحال هكايا. وخليها قرصها مزيان بحال هكا. عرفتي علاش؟ باش الا كانت شي حاجه، باش الا كانت غليظة ما تجيناش البابا بزاف من الوسط. خليها تخمر دابا على راحتها شنو كاينه كيف العاده. المهم قرصتهم صغيورين، شي صغير شي كبير، المهم انا غير هيت. غنخليهم يرتاحوا واحد ساعة ولا ساعتين في المكانه، ولا المهم نص ساعة على حسب الجو كيفاش داير عندكم. ها هما خبيزات صغيورين ديال الزراع بالزرارع واللعيبات، وديك الساعة نطيبهم وانا معاكم. دايما جديد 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 تارارا، pain complet بالزرارع. شوف علاش علاش؟ اسمع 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 اسمع. شتي؟ بالزرارع القمح، صافي، ما شاء الله عليا وصافي. المهم الوصفة كاملة عطيتها لكم نتوما، دابا الدور ديالكم هو انكم تبارطاجيوها وتعاونوني باش انا نبقى ديما نزيد نبارطاجي معكم الوصفات اللي بغيتوها. انا هنا باش نقادوها مجموعين.